إسحاق وإبراهيم وإسرائيل من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك أرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتنا ويزكيهم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون هنالك دعا زكريا يا رب قالت رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين ومن الصالحين ونبيا من الصالحين ونبيا من الصالحين مالك دعا زكريا ربه قالت رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحسورا ونبيا من الصالحين آسورا ونبيا من الصالحين قالت رب أنى يكون لي غلام قال رب أنى يكون لي غلام कहने वाले कौन है हजरत ये काला कहने वाले कौन होते हैं हजरत जकरिया मर्द है तो मरियम अलैहिस्सलाम जब थी तो वो तो क्या था कालत अरे खुली लानी कैसे काला यार लैपटॉप हो गया ना हमारे चलो इस यहाँ हम कौन करना हाँ जी قال ربي أن يكون لي بسم الله الرحمن الرحيم قال رب أن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي قال كذلك الله يخلق ما يشاء قال كذلك الله زكريا عليه السلام का जिक्र आएगा तो कल्लाह قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له قال كذلك الله يفعل ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له قال رب اجعل لي قال رب اجعل لي آية قال آية أن تعلمنا ثلاثة أيام إلى يوم أذكر ربك يوم وصبر بالعشي والإفطار قالت إبراهيم ربي من ذلك كما قالت الملائكة قالت الملائكة يا رب صفات وطهر وصفات على نساء العالمين تعمل يمكن به ربي وسبي وكريم راتبنا يعمل يمكن به ربي وسبي وكريم راتبنا قالت الملائكة يا مريم الله يبشرك بيحيى وعسيرا ونبيا من أيها الناس في المال وقال ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يفعل ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون قال हाँ ठीक है अब इधर जिक्र आता है फिर मरियम को है ठीक है ना يقول له كن فيكون فيعلمهم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل رسلا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فانفخوا فيها فتكون طيرا فانفخوا فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبدو الحكمة والأبد وأحيي الموتى بإذن الله ونبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين فلما فزر طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم منها فمن شرب منه فليس من وأبرئ الأكمى والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله ونبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين لا يتخذ المؤمنون الكافرين
ومصدقا لما بين يديه من التوراة والأهل दैया। لكم ومصدقا لما بين يديه من التوراة والأهل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما آس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلا الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين فمكروا ومكر الله الله خير الماكرين. कैसे वो आज पाए आपकी वो डर यानी फिर यार क्या करोगे? हाँ दोबारा सुनाते हो या बस कर दो? अभी अभी दोबारा सुनो. सुना सकते हो अभी, टाइम है। अभी से फिर बात तो नहीं है पता नहीं. टाइम खत्म है। हम्म, हम्म, तो लेट आया हुआ। मेरा 10 का भी टाइम है। फिर चलते हो? अभी सुना दी बात. सुना तो मेरा दिल करता है यार, तुम सुन पाओ, सुनाओ तुम लोग तो मैं सुनाऊंगा, फिर इसमें भी कितनी अटकन से तुम्हें आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. इस तरफ मुंह कर लो ना, सहूलत से बेशक कुरान रख दो, मैंने खोला हुआ है। इजी हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कैसे बोलते हैं अगर शुरू से लगा दी. इन लल्लीना से एक मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. दोबारा